انا ايها الاخ ما نقدرش نتكلم معاكم في هذا الموضوع، انا باقي ماشي مرت راجل، والعقيدة تاعي ما تخلينيش نهضر مع الغاشي في هذه الاشياء الشخصية. الله قال وتناكحوا وتوالدوا، حنا ما كرهناش لا تناكح لا توالد، ولكن صعيب تلاقى مع ناس في الزنقة ملي كتكون لابس هاد ال bâche. جاب الله كاين انترنت، نقدر نصيفط تصاور. ساعة الدراري تاع انترنت واخا تيكونوا ملتزمين ولا دايرين اللحية، واخا فيهم الدينار وضارب لهم النور في وجههم بكثرة الوضوء والايمان، ساعة ديما تيقولوا لك ورينا وجهك، ورينا شعرك شوية، ورينا الثدي تاعك شوية، واش كتلبسي string. ما كاينش الجدية. انا بنت بحالي باغا direct المعقول. المهم انا كنتسنى، بغينا التناكح ولكن في الحلال، وحتى الا ما كانش التناكح ماشي مشكل. قول لي علاش من الصباح انت كتصور لي في كفاية؟ ما ندوزوش حتى حنا في التلفازه؟